وزي ما وعدناكم المسلسل مدبلج من فريق Show Me More اللي بيشاركوني على الشاشة بهالعمل الرائع ونهور. الحياة كذبة. إذا كان حبيبك عسل دير بالك ما تشرشر على السجادة. البقع صعبة بس الحياة أصعب. الحياة مثل الخيارة بتطير مثل العصافير الزاجلة ومثل السيارات الداحلة. الحياة صعبة والوضع بده ردع للي واقف بطريقك، والشباب بدهم حل بهالأيام الصعبة. ليش هيك شعوري؟ فات بالحيط، حياتي مثل هالمي بلا طعمة، بس هي فيها طعمة. والوقت موقف، لازم غير البطارية. لحالي قاعد ما حدا عم يونسني. ليش؟ ليش السلطة ما فيها غير خس؟ وين البندورة؟ ليش ما حدا عم يعبرني؟ ايه حبيبي، عفوا استاذي، بدك شي؟ بس لحظة، معقولة اللي شايفته عيوني الأربعة؟ العمى بلحظة تغير قدري، انقلب كياني، شفتها مدندلة مثل عنقود العنب، مثل عرق الفصة، شدتني، سحبتني. براءتها مثل البوبو، جمالها يا ترى في نيقي ولا ما في نيقي؟ هي هي لازم اتعربط فيها من يوم ورايح، ما في شي رح يوقف بوجهي ابدا ابدا ولا شي. كل شي صار واضح قدامي وما رح يهنالي عيش لصير بيناتنا ملح وسوشي. وراها مشيت من الحيط للحيط وقلت يا ربي جاكيتها شو حلو، ريته يلفنا لف ويفتلنا فتل، يلعن ديبها شو حلوة. أنا دانا، أنا دندن، فتح عينك تاكل ملبن. وطق كعبة وهي عم تطبخ بعرس بنت. لحظة لحظة لشوف هالفلبيني شو بده. مينو انت؟ بعرف اني حلوة، مشان هيك عم تلحقني؟ انت ما بتعرفيني بهالحياة، بس حاسس انه كنا روح وحدة من قبل، حاسس انه بعرفك من دهور ولي على بعضي انا. ولك ذكر العاشق والمعشوق ما بيقدر يعيش بلا انتايه، وبيطيروا اثنيناتهم والدنيا كلها قدامهم اجوات القفص. الطير بيطير بس ما بيعلي اذا ما في هوا. انا طير وانتي هوا. ما بعرف شو بده، بس شكله عم ياكل هوا. لما بتجمعي بوريين بوظة ببوري واحد بتطلع الطعمة أطيب من صحن مهلبية. هلا أنا بعرف إني ذكية وحلوة، بس ما عم بفهم أنا. ولك شو أنا ما أنا؟ نحن واحد. لك قري ضلي تقرضك، لازم روح أحضر برنامج عن موضة يا قطقوطة. يدقوا راسه بجبن الكبة ما أسأله. بشوفك بالبقالية بكرة، عندي هدية إلك. أنا دانا، أنا دندن، فتح عينك. ألو، أنت يلي بتسمي حالك رجال ولا لا تقله برغي؟ هذا ابنك مو ناوي على خير منوب. يا ترى حيصير بيناتهم خبز وسوشي ولا حياكلوا خرز أزرق مشان العين ما تضربه؟